مرحبا، يعطيكم ألف عافية. اليوم درس عن كيفية إنتاج فيلم قصير باستخدام برنامج CC 2018 بأسرع وقت ممكن. أول شي زي ما حكينا حرف ال لتقديم الفيديو، يبدأ من هنا حرف ال I ينتهي هنا حرف ال O. بحسب الفيديو التايم لاين أعمل سلو موشن. بعد هيك بجي المقطع اللي بعده نفس القصة، حرف ال I لغاية هنا حرف ال O، نفس الشي سلو موشن. نيجي للمقطع اللي بعده، نشغل حرف ال I نسويش بدي هاي اللقطة، حرف ال I لغايتها حرف ال O. بديها نفس الشغلة سلو موشن. بس طريقة أحلى شوي، حرف ال B خصها بنتور خيط طبيعي أول ها سلو موشن. خذ زوم على المقطع، أعمل هاي الشغلة عشان يطلع أكتر حساسة في الحركة، بطلع بهذا الشكل. عدل الألوان، حط ترانزيشن اللي هي انتقالات. بدك نعمل ترانزيشن إما PNG إما في adobe برنامج نفسه. خلينا نجرب انتقالات PNG اللي هي هيها هاي الانتقالات. مثلا عاوز انتقالة معي، عاوز هاي الانتقالة بهذا الشكل، بحطها فوق بين فيديوهين، بحطها في الدايرة فوقيهم بهذا الشكل. عندك انتقالات في البرنامج نفسه من قائمة effect video transition. عندك كذا انتقالات من video transition، لكن نستخدم أنا سكرابر درب تو وايت، نسحبها ونحطها بين الفيديوهين بهذا الشكل، نقلل قيمتها هذا الشكل. ندور تعديل الألوان، نشغل adjustment layer new adjustment layer. adjustment layer ببدأ عند أول قائمة color. أول شي برجع السيرفيس، بقلل قيمة هاي من هاي، برفع قيمة هاي من هاي creative، بزود قيمة هاي، بزود قيمة هاي كمان هذا الشكل. basic correction، الهايلايت والشادو هو الحاجة، والوايت هو الحاجة، والبلاك هو حاجتك
في الفيديو نايم بهذا الشكل. هنا نعمل كروب للفيديو عشان يطلع زي نظام السينمائي. adjustment layer اوكي، من قائمة effect crop، نحط توب 13 والبوتوم 13. هذا الشكل بيطلع بالشكل السينمائي، وهذا الشكل النهائي. يكون وصلنا لآخر هالفيديو. يعطيكم العافية، أتمنى يكون نال إعجابكم.